السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ورمضان مبارك يدخل عليكم بالصحة والسلامة والمغفرة الذنوب ما تمنيتو ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غتكون قصيرة بزاف، بغيت غير نعطيكم واحد المعلومة. حتى انا كنت كندير هذا الخطأ وحيدته. ملي كنساليو غالبا القراءة ديال القرآن كنقولوا صدق الله العظيم. هو من الافضل ما نقولوش صدق الله العظيم، وانما كاين واحد الدعاء كنختموا به القراءة ديال القرآن. هاد الدعاء غنحاول نحفظه لكم دابا. كنقولوا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعاودوا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. راني كاتباه في التليفون عندي مخلياه باش أنا نحفظه إن شاء الله الرحمن الرحيم. إذا نحاولوا نحفظوا هذا الدعاء هذا، وفين ما كملنا قراءة القرآن نحاولوا نبدلوا صدق الله العظيم بهذا الدعاء هذا. وهذا ما كان، كنتمنى أنني نفعتكم. انتظروني إن شاء الله، راه غادي نرجع نحط الصور القصيرة للتحفيظ جاية إن شاء الله في هذا الأسبوع. غتكون عندكم سورة النصر وسورة المسد إن شاء الله الرحمن الرحيم. المهم في هذه الأيام اللي مقبلة، وغنمشيو دقة دقة بصورة بصورة. أما فيما يخص الدروس ديال محاربة الأمية فإن شاء الله غادي نحاول أنني نرجع نكملها لكم مور العطلة، هي ودروس أخرى للأطفال وناس أخرين اللي كيتعلموا الفرنسية بشكل بسيط، وربما يكون حوايج أخرى، الله المستعان. هذا ما كان، ما تنسونا شيء من صالح الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله.